السلام عليكم خاوتي، j'espère كاع راكم bien. انا مانيش bien يا خو، راني vraiment تعب على les vidéos ديالي واليوتيوب ماش كاع قاعد يبارطاجيهم. وشنو العزيز؟ ما سقسيتنيش العزيز يا. Sérieusement خاوتي، متنساوش ديرو j'aime و comment باش تبارطاجا la vidéo، متنساوش ديرو abonner باش نلحقو 200 abonnés. ندير لكم giveaway على 20,000 يا، وما تنساوش تصلوا على النبي. ونبداو بالفيديو الاول direct يا. واو، couple بزاف شباب ويتوالموا و malgré que راهم في الحرام، mais ما عليه، خاطر قاعدين يذكروا بعضهم بالصلاة، déjà ربي يغفر لهم والنهاية ديالهم باينة. انت كيفاش عسيله جزائري يا صاحبي؟ شو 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 حطيت انا قلت لهم واش عسيله، واش جزائري ولا مغربي، و60%. خو، كاين عباد قدك راهم بولادهم يا، تما زاك واش عسيلة جزائري ولا مغربي يا. كبير يا خو، احشم، ما قادر ديك اللحية يا اللي انا ما عنديش. دكتور، الله يخليك، قول لي غير المرأة كشراها انت هو راجلها؟ واه، انا راجلها. يا ربي، مرتك ماتت، الله يعاون. هاي تشو دوكا فيديو كيما هدايا يجيب فوق 200,000 vues يا، راك تحرش يا. السيد المجهودات الوحيدة اللي دارها هو انه بدل الساعة ما بين les personnages يا، وانا فيديو نتعب عليه سوايع في الاخر ما يجيبش même pas 200 vues يا. يا ودي، الماسونية ما خلاونيش كاع نعيش يا، راهم غير مورايا يا. جروا عليا الماسونية في وقت الغفلة. I need her when she on me. I don't feel so lonely. Make me lonely, ride me like a pony. A ceremony. خاوتي، ما باليش على mais vrai راني حيث راح يثقبها يا، من وجهو يبان بلي راح يثقبها يا، mais ما عليه يا خو، حنا ما نحكموش على الكتاب مغلافو يا. You're such a fucking whore. I love. بك قريب صدقتك حتى خرجت الفوطو الاخرى، انا قريب امنتك. هي تا تبان زعيم عصابه، تاكش مع حشرات، نمال، ناموس، خاطر ما انت كنت تفوت عليك دبانه صحيحه هكا شويه خشينه قديمه في ال domaine تقتلك بالريح. خاوتي، السيد كل ما يهدر كل ما تزيد الرغبة ديالي في اني نهجر يا. T'imagines ربي يبليك تولي كيما هو ولا وليدك يخرج كيما هو يا. صاحبي، فيك شاف فيك زوج عواد، تبان زوج عواد تا cure-dent، ماشي تا الشوا، تا شوا شويه خشان، تا تبان زوج عواد تا cure-dent وزوغ بادم بزقادم. تكون يفوت عليك سيمي، اقسم بالله بالراح يقتلك. واش من زعيم عصابه يرحم مالدي؟ إيه، وتا السيد داخل الحبس 445 مليون خطره وقاتل فين عبد وكذا باش ولاو يقولوا له زعيم عصابه. ايوا صاحبي. خوتي، قاعد يحلف في فمو ويعاير في السيد، ليك انت كش داير يا؟ قاعد تحل فمو، ليك انت كش داير يا؟ Déjà خوتي، شحال انتشروا هاد الاشكال يا خو، vrai يقلقوا يا. نديرو مثال ببنادم كيما ديدين يا، ديدين انسان وجو داير كيش، قصدي وجو عادي يا، نحكموه ونضربوا له حاجبو يا. صح خوتي، تشو دوكا ديدين est-ce que ولا شباب؟ لا لا. Est-ce que ولا يبان واعر؟ لا لا. صح، نزيدو نشدو ديدين ونلبسو له سنسلة يا. Est-ce que ديدين ولا شباب؟ لا لا. Est-ce que ولا يبان واعر؟ لا لا. صح، نزيدو نشدو ديدين ونزيدو له منقوشة. Est-ce que ديدين ولا شباب؟ لا لا. Est-ce que ولا يبان واعر؟ لا لا. ومنه خويا العزيز، ما تكونش كيما ديدي، خاطر ديدي ما ربح والو وغضب ربي في باطل. انت انسان ما تعرفش تلبس، تشري les ensembles وتستايليهم مع Air Force بيضاء، تبدا تقول للناس يلا that's the best style. That's not, that's ايه، صار لي يشري les ensembles ويضربهم مع Air Force بيضا، ما يعرفش يلبس. ايه، علمنا نلبسو يا اخو، علمنا. واو، واعرة واعرة واعرة. And that's the final look. Tell me what you think, guys. If you want to add something, if you want to change anything, feel free as always. That's it. السلام عليكم. Peace. تعيش، قول لي بلاك تحرش يا خو، سروال تقول راك ماسح خرافه يا، اللي يلبسو لاكوستا محطة عليك يا، وجاي تقول لي باللي اللي يلبس حطه كيما هادي ما يعرفش يلبس، وانت تسمي روحك تعرف تلبس يا. راك تحرش. راك تحرش يا. Déjà حبس حبس، ما تقولش بلي راك قاعد تبع la vidéo حتى لهاد الدقيقة مازال ما درتني j'aime ni abonné. يا خو من الاخر، ما ديرش abonné ما تحبش يماك، دير abonné تحب يماك. يا من الاخر، بينك بين روحك، يا ما تقوليش ما دخلت ولا، بينك بين روحك. يا سلام عليك. المرأة عورة إذا خرجت من دي الوقت اللي لحقنا له يا خو، استهزاء بالدين عيني عينك. يا واش حبيتني نقول لك؟ يا بلاصتهم كاع باينه. راك قاعد دير يا ولد؟ روح دوك تندم كي تكبر. روح يا خو، ليك راهو كي الخروف في وسط ديوبا. يا جيك شي واحد يقول لي ما كاش ديوبا، ها هذا وشنو؟ يا هذا مشي ديب يا. كاين واحد المقولة تقول باللي وراء كل رجل ناجح امرأة، وكي نجيو نشرحوا هذه المقولة يتسمى باش تنجح الا تكون عندك مدامة، وبهذا نستنتج كل ما يكون عندك بزاف مدامات كل ما تكون ناجح اكثر. خاوتي والله قالها وكان يستنانا نضحكو. يا والله راه ماني مأمن. يا واش حبيتني نقول لك يا؟ Made in Almo nationalité، نحرق la carte d'identité.